السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. السلام. هاني خويا بخير؟ الله يكبر. الله يحفظك خويا. اش عندك اخويا؟ كاين خويا موقنين هنايا وفيه بيروش. هادو طيورة قدام شوية ولا؟ طيورة قدام شوية هادو؟ شويه خويا عندهم 3 شهور. 3 شهور. اللهم بارك. داوين شوية؟ شويه كلام. ودانين خلوية؟ لا ودادين شويه. اللهم بارك. شحال اخويا الثمن ديالو؟ واش قلت 150 طاح. 150 درهم الطاح. هما اللي بغاهم يتواصلوا مع الاخ. عندك شي نميرة اخويا؟ صحيح. 06 72 92 99 84 85. عنده حتى هاد البياسات هادو ديال البيروش. هذوك بيروش. هما الاخوان الزويج كاينين تما جويج هادو ياك. ها هي واحد الزويجه. كاين هاد النتوه هادي الزرقاء مع الذكر الصفر. كاين هادو سبانجل. هاد النتوه سبانجل تبارك الله ايوا زوينه. كاين بياسات اخرين. اللي بغاهم يتواصل مع الاخ الله يسخر لينا وليه الجميع. الله ييسر خويا. نتوما الاخوان واحد نتيوه اللهم بارك سبانجل دوبل فاكتور. راه فيها واحد اللون زوين كتشوفوا باقي ياك. الباربه واكله الباربه. راه واكله الباربه. راه كتكون صحابه قاتله راجلها وزي شادينا بحال لابسه البيض راه قاتله راجل. اللهم بارك. شحال اخويا الثمن ديال هاد النتيوه؟ 93. خديتيها انت ب 90 درهم؟ ما بغيتش تبيعها؟ الله خديتيها. دايو مع هاد الاخ هذا ذكر الله ودايو مع هاد الاخ الله ييسر ليه فيها. الله يسخر لينا وليكم الجميع اخويا. الله يحفظك. تحياتي. نتيوه راه زوينه. الاخوان نجم لكم عند الاخ عزيز مولوع كبير ومن لا يعرفوه. يعطينا المعلومات حول كيفاش تفرز ما بين الطير برانيه والطير ديال البلاد. تبارك الله الطير هذا اللي عنده فيه الطوير ديال البلاد السي عزيز ياك؟ اييه ديال البلاد اخويا. مرحبا والف مرحبا. الله يحفظك خويا. الاخوان بالنسبه للطير ديال البلاد راه المواصفات ديالو راه باينه. الراس كيكون صغير يعني ماشي بحال ديال البرانيه اول حاجه. والتحامر راه كتكون فيه يعني بواحد اللون ماشي ناصحه بزاف بحال ديال البرانيه. وهنا التكاحل من الفوق كتكون شويه عريضه كيف ما كتشوفوا. تبارك الله. يعني جميع المواصفات متوفره في هذا الطير. اييه وماشي البرانيه كتكون عندها هذه رقيقه. كوليه رقيقه من هنا. وكيكون الماسك ديال التحميره كبير. وحتى لاطاي ديالو راه بشي طاي يعني بالنسبه للبلديه. يعني انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا في الصوره تبارك الله. البلديه راهي راه باينه في الشوفه كتعرفها. تبارك الله. وقيلا راه كاين غير الطير بلدي وقيلا في السوق كامل اليوم. هو اللي لقينا اخويا بلدي. اللهم بارك. تقريبا اكثر واخا الزيتونيين كيكونوا يعني باربه مهاجره. فهمتي اكثر مهاجره. والله الله يدير الخير. اللهم امين اخويا عزيز. تحياتي خويا. تحياتي. بالنسبه للراس يكون غليظ. يكون الراس غليظ كيبان لك هذا الخط هذا راه رقيق. وراه عباره واحد ولكن كيبان لك عنده برانيه رقيق شويه. علاش حيت الراس ديالها مسلطح شويه والفرق قصير شويه واللون ديالها من الظهر. اللون ديال البران الله. اللون ديال البرانيه كتبقى عندها خط بيض. خط بيض حليب. شوف الاخر الاخ ممدوح راه معروف السوق تبارك الله مولود كبير. كنشكرك الله ممدوح. الله يحفظك الله يخطيك. هاد النصيحه راه من ذهب الاخوان. الاخ ممدوح تبارك الله يعني يوريكم يعني الطريقه باش تعزلوا المواصفات ديال الطير ديال البلاد من ديال البرانيه. هاد الدايره ديال ما تكون ماره واحد شويه من هنايا بحال ما هاد الفريق هذا. الخط كيكون عندها خطيط بيض بحال سطلي. هو ماشي سطلي نورمالمون السطلي ديالنا. هذا بالنسبه للدار. بالنسبه للراس راه دوينا عليه والحجم ديال الفرخه تيكون صغيور بزاف ديالنا. بليدي طوير دابا. طير باين هذيك ان شاء الله. انا يخطيك اخويا. اللهم بارك خويا. تحياتي اخويا. شكرا خويا ممدوح. الله يحفظك. اخوان هما واحد الحداد يلاه غادي نضربوا عليه دويره. راه جينا لقيناهم تباعوا باقيين غير نمشاو هنايا عند هاد السيد هذا. اللهم بارك. راه الثمن تيقول فيهم 40 درهم يعني ثمن قابل للتفاوض والذكوره. هادو غير نتاوي اللي بقاو. اللهم بارك زوينين. حنا حتى كتعجبنا شي حاجه الاخوان عاده كنبارطاجيوها معكم. ثمن 40 درهم مرقد وازان. والله يسخر المولى. الله يسخر ليه ولينا والجميع. تحياتي خويا.
هانتوما الاخوان، اما واحد طوير، واحد الوليد ديال كالوبسات، اللهم بارك. شحال عنده خويا هاد الوليد هذا؟ عنده شهر ونص. هاد الوليد عنده شهر ونص، باقي كياكل في السورة، لكن مدريسي ومدريسي تبارك الله. يعني كي مولف بنادم اللي بغى يخدم معاه تلقاه في الدار، راه يولي يطير يولي يجي عندك. يعني طوير مدريسي تبارك الله، مازال صغير، يعني مازال تخدم معاه كما كتشوفوا الاخوان، مولف. شحال عنده اخويا قلتي لي؟ شهر ونص. عنده شهر ونص، اللهم بارك اللهم بارك اخويا. شحال اخويا الثمن ديالو؟ الثمن ديالو 300. الثمن ديالو 300 درهم. الثمن نخليو لكم الرقم ديال السيد اللي بغى يتواصل معاه. الرقم ديالك اخويا؟ 06 06 71 71 90 90 18 18 27. 27. اللي بغى الاخوان يتواصلوا مع هذا السيد هذا. عندك شي بياسات اخرين معاه؟ كاين لاتينو كاين. اللي بغى شي حاجه الاخوان يتصل بهذا السيد هذا، الله يسخر ليه ولينا والجميع. والسيلان كنعطي ليه ديال الدجاج، نعطي بروفيسيونيل السيلان وكل. انتم اخوان كراتوي، يعطيكم يعني كاع المعدات ديالو باش تكملوا معاه. ما هاوي الثمن هاوي، انا ماشي بيع وشراء. يعني هذا السيد مولوع ماشي بيع وشراء، يعني يعطيكم جميع اللوازم باش تكملوا مع هذا الفريق، هذا الماكله ديالو وكل شيء. الله يسخر ليه ولينا والجميع الاخوان. راه باقي. تحياتي خويا، الله ييسر لك الامور، الله يحفظك. كل حاجه، وكاين العشاق ديالها، كاين العشاق ديال البادجي، الناس ديال المسارح، الناس ديال التربيه الجماعيه، ديال تربيه الاقفاص كله. بالنسبه للناس ديال المقنين، بالنسبه للناس ديال المقنين كاين واحد الذكر مقنين، اللهم بارك اللهم بارك. هذا المقنين هذا تبارك الله، حنا راه درنا جوله كبيره على المقنين. هذا المقنين تلاقينا معاه بصدفه، يعني طير. هذا طائر مهاجر، اللهم بارك. هذا شحال عنده دابا في القفص؟ هذا عنده قول شي 15 يوم في الخط. ياكل زوان. ولكن وجد هذه نصيحه منك المولوعين، لا باش المقنين الزون خاصك تبقاو مع نتاود الكانال باش يزعموه. هكا كي بغيتي المقنين. حتى شي مقنين هذه نصيحه الاخوان من مولوع صغير، تقريبا هذا اصغر مولوع كاين في القريه. قال لكم الا بغيتي الطير يتزون خاصك تحطو مع نتاوي ديال الكانال باش تقيديهم. هذه انا ما كنتش عارف اخويا عزيز، ولكن غنجربوها. البلاصه من يعني حيت ما تحط كرت المقنين مع النتاوي، هي كرت يجي شويه، فهمتي؟ كي بحال كيفرض السيطره ديالو. وانت تشوف النتاوي غاديين للزوان، يتحاول ما غاديش عليه، هو تيمشي هو كيمشي كيبدا ينقض ما معاه. تياكل والو المره الاولى، ديك السيمانه ما تياكل والو. تحط ليه الطويصه ديالو تيفال الماكله ماشي، ولكن مع المده تولي تمشي داك الزوان. هكا اللهم بارك. معلومه من ذهب الاخوان. بالنسبه لهاد لي كالوبسات اخويا، هذا اللي كاين شحال الثمن ديالو؟ كاين واحد الجويجه اكولي بعدا. هذاك كروبيو. هذا الكروبيون، كاين واحد الجويجه. هادو جويجه كروبيون ولا لا كورة، ها هو ذكر حافظ هذا الحسنيه. الذكر وهذا الذكر. الذكر الخضر حافظ الحسنيه راهو. كاين هذا الذكر هذا تا هو قال لك حافظ الحسنيه. يعني الاخ راه موثوق منه، يعني قال لكم شي حاجه راه كاينه. الثمنه ديال الذكوره كروبيون شحال؟ كروبيو تيبقاو الذكر اللي فيه الحسنيه 700، الذكور الاخرين تيبقاو ب 750. وبالنسبه للكالوبسات هذا كروبيو ميطاس، كروبيو الميطاسي هما اللي تحت الصفرين، اييه. والكروبيو العادي الخضر هو هذا الخضر هذا. وبالنسبه للكالوبسات شحال الثمنه ديالو؟ 270 درهم. يعني اثمنه جد مناسبه الاخوان، هاد اللي ما بغاش. بالنسبه للحبه اللهم بارك. 180 درهم. كاين واحد الجويجه تاع نوار، وكاينين الكره. كاين واحد الجويجه تاع نوار، ها هو